إليها تنوي عدة العباد والسلطان وإليها الصلاة في الرجال والعقاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مستغفر من الآثام والأوساخ. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه قدام يا حج قدام يا حج. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تختم السرائر وتكشف إليه. أما بعد أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله. واتقوا الله رحمكم الله وكونوا في هذه الدار. الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي الأخرى. أيها المسلمون، إن الله اصطفى من أيامه وقاته وأسماءه واختار من أخلاقه وعدده ومكانه فشاء سبحانه بعلمه وأراد تعالى بحكمته أن يجعل مكة المكرمة خير البقاع عنده وأكرمها عليه وأحبها إليه. فعن عبد الله بن علي بن حمراء رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واقفا على الورق واسم موضع بمكة كان به سوق فقال: والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله فلولا أني خرجت منك ما خرجت. أخرجه الترمذي. مكة المكرمة تاريخ وذكرى سيرة ومسيرة جعل الله فيها أول بيت وضع للناس في هذا الوجود يطلبه للعبادة والنصر من شتى بقاع الأرض. قال تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس الذي ببدة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. فتحصل من هذه الفضائل فيه من الفضائل مجتمعة ما لا يوجد في غيره إلا مفرقا: البركة والهداية والآيات والأمن والأمان والإيمان. فتبارك الله رب الرحمن. لقد عظم الله بلده الحرام ورفع ذكره واسمى له المقام. هي أم القرى ومقصد وجوه الورى. حرم جل وعلا الاعتدال فيه إلا على الباب الباقي. ذلك أنه موطن العبادة وموطن البشر والسعادة. إليه يتوب الناس وحول كعبته يطوفون وعنده يركعون وبه يسجدون. فيه يأمنون على أرواحهم ودمائهم وأموالهم وأعراضهم. قال سبحانه: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. فالأمن والأمان من أعظم سماته وأشرف ميزاته. قال تبارك اسمه: ومن دخله كان آمنا. يساق إليه الرزق سياقا ويصب عليه الخير انسحابا. قال عز من قائل: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. في مكة بئر زمزم وغار حراء وغار ثور بها نزل القرآن فخاطب الله به القلوب قبل الآذان وأحيا به الأرواح قبل
لا ينفر صيدها هو أن يحين من الظل ينزل مكانه، يريد أن يزيح الصيد عن مكان الظل ليستغل به العبد مكانه. وإذا كان هذا حظ البهائم من الأمن في البلد الحرام، فكيف بالإنسان الذي أكرمه الله وفضله على سائر الحيوانات؟ والصلاة فيه ب100,000 والثواب فيه مضاعف. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. أخرجه الإمام أحمد وأصله في الصحيح.